تردين ما اجي؟ تدرين انا كل زعلان عليك؟ ما دامك زعلان ليش جيت؟ ليش هيك ليلى ليش؟ اطب للسجن. سجن؟ اي سجن. شفت الضيف. البق هيك يطب علينا من الشباك. ايه. القمر هيك يسبي. ما تنجدين عليه، كانوا متاثر يمكن ما تمرن على الصليب الاحمر يقول لهم هذا وين صارت اموره. اقول لك لازم هم اتعاركت ويا ابو الكافتريا. شا عم علوان ما قال ليش؟ شني؟ ولك تجاوز على ابوي، مو جاوزت على ابوي علوان؟ خايبة شمالك تردين بصف الماعون؟ شني؟ تعاركت ويا ابو البيت مالكم. هذا العزوش ليلة ويا ابو البيت مالتنا؟ جاي يجاوز على عم علوان واسكت له وروح ابوي. جقنته جقله اخت الكذب من اليسرى 9 بوكسات، من اليمنى 12، غير الدفرات والكلات قضيت بيه توبه قضية. يا نهر، اقول لك نهر، اسمعني زين. شنو؟ تطلع برا ومرة ثانية ما تجي لهنا، افتهمت؟ روح ما اريدك بعد، لك روح يا الخنت الوعد، يا العايفني وحدي، يا اللي انكرت ودي، انساك ما افكر بيك، لا تصدق اتوسل بيك، انساك ما افكر بيك، لا تصدق اتوسل بيك، يا اللي تنكرت الماضيك، يا اللي تنكرت الماضيك، جرحت القلب اللي ينبض بيك، انساك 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 ما افكر بيك، لا تصدق اتوسل بيك، انساك ما افكر بيك، لا تصدق اتوسل بيك. انت مو بالعطر الياباني لو غيره؟ اي وانت ايش رايد؟ انت ايش رايد من ليلى؟ اولا لا تعلي صوتك، وثانيا نزل ايدك لا اسوي هوسه عليك، ترى عندي صديق بالشرطة نقيب واسمه غسان. اقول لك نهار؟ روح من هنا احسن لك. ليش ليش؟ يعني تعرفيه؟ اي هذا قرابتي دهر بس من السودن. اسف استاذ ما عرفتك والله. لا لا احسب عليه. اوفر هول. اوفر هول شنو؟ يعني ماكو مشكلة ان شاء الله. احسب عليه. كل الهلا حبيبي. هلا بيك. اقول لك نهار، انا قلت لك ندل البيت مو تهجم البيت. ترضى ما ترضى ابد. شنية؟ شنو شو مقلوب مطرب؟ احتمال. كأنك ما مقتنعة.